اقفش حوشوك. بقول لك يا توجي، شغل التخاطيف ده ما بقاش يلزمني. جاري وهاري وتنطيط واخر صفيحه رايش. لان هنا الرايش الكابو خرج من السجن بقاله اسبوع، قلبها مراجيح. كفاره خارج سخنان على الكل، اللي مش معاه بيبقى عليه، محدش قادر يقف له، خارج شرقان للدم. الدم بدم بقى يا توجي، مفيش حد بقى عليها. انا بقول لك ان فرشتنا اليومين دول لحد ما نفهم ميته ايه. بقول لك ايه يا توجي، انا لسه ما اتخلقش ولا امه جابته اللي قعدني في جحر زي الفيران. مش انا يا توجي، مش الحاوي. وبعدين انت اللي بتقول كده يا توجي، انت باين عليك اتهتيت من اللي سمعته، وعظمك خاوخ وبقى بيلق. فجر يا حاوي، انت عارف الطبج كويس، الطبج عم الشياطين كلها. الطبج طول عمره زي الجبل ثابت، ما تدوش ريح. لولا ظابط المباحث اللي صابني في عمليه تهريب من 5 سنين، والرجاله اللي كانوا شغالين تحت ايدي خافوا وكشوا وراحوا يشتغلوا تحت ايدين الكبو. وانت عارف ان الكبو وسخ ردع زباله وما يفهمش في اصول الشغلانه. وبعدين انا مش هصغر نفسي قصاد كلب عشان شويه عظم. بس انا بقى توبجي بعرف اتعامل مع الكلاب، وخصوصا كلاب السكك. ما تنساش اني متربي في وسطهم. وما تنساش كمان ان انا اللي خدتك وعلمتك وقويتك. ولا انت هتعمل زي العيال الرمم دول، هتسيبني وتروح تشتغل تحت ايدين الكبو؟ انت عارف اني ما بحبش الخيانه، والجميل اللي ليك انا رديتهولك بدل المره 100 مره. لما عاوز اسيبك هقول لك يا توبجي. يعني لو كبو جه عشان يصفي القديم هتقف له ميشو؟ ده فاكر ان انا اللي بلغت عنه البوليس ما ردتش عليا. لو الكبو جه عشان يصفي القديم هتقف له؟ اللي هيجي هنا هيموت يا توبجي. ولو كان الكبو ليه عندك غلطه فهو بقى لي عندي طار. اصيل يا ميشو اصيل. امان يا صاحبي. صباح الفل يا توبجي. صباح يا قلبي. امسك يا بندق. حبيبي يا ميشو، طول عمرك رجوله. انا فضلت مأمن عليك في السوق وما دخلتش زي ما انت مقريني، بس انت ازاي هربت منهم عند محل العصافير؟ فيه يا ابني؟ 5 دقايق اقعدهم عندك وطير يا حمام، في ناس ورايا. شيل يا ابني المسدس ده وخش الدايرة ورا الستارة اللي جوه. كنت جاي وطالب الأمان؟ أي خيانة؟ وحد الله في قلبك يا ابني. أي خدمة يا حضرتك؟ ما لو تقول لي إيه النوع اللي أنت عايزه هخدمك. مع السلامة. شكرا يا حاج. ربنا يهديك يا ابني. واداني العصفورتين دول بالقفص بتاعهم كمان وما خدش مني فلوس. طول عمرك مرزق. هشوفك الليله دي عند زخنوق النوس بالليل على قهوه خفاش، عشان المصلحه اللي ليا عنده وشو وقع. حاضر. خلاص يبقى اشوفك هناك بالليل. سلامه ميشو. طير يا حمام. يلا يلا. صحيح ما قلتليش انت هتعمل ايه بالعصفور؟ ما قلنا طير يا حمام بقى. يا توبجي نازل مشوار ساعه كده وراجع تاني. سلام. اموت واعرف بتودي فلوسك فين بعد كل عمليه تقفش الشؤون من هنا وفص ملح وداب. اوعى تكون لافف على واحده بتخلص عليك، ولا تكون شايف لك بنك غيري. اطمن يا توبجي اطمن. وعايزك تطري على الصهد اللي في نفوخك ده. ها مش الحاوي مش بتاع قطط، انما لو القطط جت مفيش مانع ان احنا نعمل معاها الواجب. والواجب وبس، انما بقى الشقوق والورق ابو مدنه وحنطور لا، دول متشالين بقى للشروه الكبيره. طير يا حمام. مشوا. هات لي معاك ازازتين بيره مشبرين وانت جاي، وما تحاسبش عليهم. انا ما بحبش اشرب حرام. اه ما
بعد البلاك ليبل والجن والفودكا بقيت بتشرب راس العبد واربع حروف. اه هو ده الكلام يا رجاله، عشان اللي يخش منطقه القبو ويقل ادبه على خربوش من خرابيشه لازم يتعذب. اصحى يا منطقه، كل اللي قافل بابه وشباكه عليه يفتحوا يتفرج، عشان القبو اللي نادي هيفتح المدرسه. يعني النايم يصحى والمسطول يفوق والنسوان مشمشوا الحاول يتعمل عليه حفله يا كبو. مش الحته اللي انت عامل لي بيها نمره دي هي اللي هتاكل معايا. اصحى وهدي اللعب، عشان اللعب له اصول. ماشي حاول، وادي السلاح اللي ما بيهتكش، بس برضه هتتقدم. قليل الادب هو اللي يتقدم يا كبو، ومشوا الحاول عمره ما قل ادب غير على قليل الادب. هيقل معايا هيقل معايا، وياخد روحي ياخد روحه. ايه رايك بقى في قلة الادب دي؟ اسمك ايه؟ ايه ده؟ وايه دي؟ ايه اللي جايبك هنا؟ رد عليا رد عليا. ايه ده؟ رد عليا. اسمك ايه؟ انا هشرحك بالمطوه دي، يا تسمع الكلام وتسرق زيهم يا هتموت من الجوع وبرضه هتشتغل. الفلوس دي هعتبرها حق عرض عشان قلة أدبك، إنما لو اتكررت مرة تانية فيها قطع رقبتك، فاهمني يالا؟ خد يا بندق روحه وحضر له الرضعة ونامه بدري لحسن يستهوى. بقول لك إيه؟ تعدي على التوبكي الليلة وتقول له إن بكرة تخلتي، أنا عازمه يجي ينقط ويخلص القديم ويشتري نفسه وأنا هسامحه، إنما لو ما جاش محدش يلومني في اللي عامله فيه. ما قلت لك يا ميشو الكبو ده ابن حرام، عامل زي كلاب السكك، هعلم عليك، الدور الجاي عليا انا. خلاص يا توب. لا مش خلاص، انا هتصرف الكبو ده في الفلوس بأي شكل، إن شاء الله حتى أبيع البضاعة دي كلها برخص التراب، المهم إن الكبو ما يموتنيش. أنت مش فاكر عمل إيه مع عزيز الصغير؟ علم عليه في نص كيلو ذهب، ومش بس كده، فرغ عليه الصاغه كلها، وكمان ساب له تذكار في وشه. خلاص يا توبجي انا مش مستحمل. بندو! ايوه يا معلم. اسمع، انا عايزك تجري بسرعه تروح لحد الصبح خرزانه، تقول له يجي يحمل البضاعه دي كلها اللي في المخزن، ان شاء الله حتى يشيلها برخص التراب. بس دي بدايه مسروقه يا معلم، وبعدين صبح خرزانه لو جه هيدفع فيها ملاليم، يعني انا بقى خسرانه. كده كده خسرانه. المهم ان احنا نتقي شر الكب، المهم انه ما يموتنيش. جرايه يا توبجي! كاي انت خلاص لبستلي طرحه وهتقعد تولول زي النسوان؟ وبعدين مين الكابو ده اللي انت عامل عليه الهيصه دي كلها؟ انت فاكر ان انا هنسى حقي؟ ما عشان عارف انك مش هتنسى حقك، بقول لك عشان خاطر نلم الدور، انا اللي كنت بوزك عشان تقف قصاد الكابو، دلوقتي بقول لك قبل ما تروح مني وابقى لوحدي. الدور كله هيتلم يا توبجي، بس المره دي بقى بقانون انا، قانون مشو الحاوي. الدم اللي سال ده دم مش ميه، والرد لازم يكون بالدم. يعني هتقف قصاد الكب
هتقف في صاد الموت. الموت ما بيخوفش غير الجبانة يا توبجي. واللي شاف اللي انا شفته يتمنى الموت. طول عمري مستني الموت يجيني. فاتح له دراعاتي وما بيجيش. المرة دي لو جه يبقى حاسس بيا. ولو ما جاش يبقى لسه عندي فرصة. اوصل للجنة اللي انا عايزها. بندق! يا بندق! ايوه يا ميشي. تطلع على المصرية عند تماني والقط وجنزيرة وتتفق معاهم على ليلة كبيرة بكرة وتخليهم يجيبوا شوية من المقاطيع وتعربنهم وتقول لهم حسابكم عند الحيوي. بلاش بلاش يا ميشي. بندق! مش عايز رغي. امرك يا ميشي. طير يا حمام. هتموت يا ميشي. هستفردوا بيا من بعدك. محدش هيعمل لي اعتبار. ما تخافش يا توبجي. ما تخافش. الموت ما بيجيش للي طالبه. البطاطا سخنة صح كلمة الشيخ. تبقى ميتو الحاوي. 100 مرة قلت لك مفيش بوليس بيخبط على الباب يا حمار. وشيل الشنب ده. أمال إيه؟ تك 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 بوليس. ده بيبقى في التلفزيون بس. جهزت لي اللي طلبته منك؟ جاهز يا حاوي إمضاء البرازيلي. بس مش هتلاقيني بقى. أنت هتغب بالسلاح ده كله على مين؟ حسابهم كام؟ يمكن أساعدك. ما أنت عارف البرازيلي أحسن نسنج في بر مصر كله. شكلك مش مصدق. شفت؟ يا اخي مسير اجي في يوم الاقي الحيطه دي واقعه على دماغ اللي خلفوك. حسابهم كام يا برازيلي؟ نفسي العب معاك يا ميشو وتستغل امكانياتي. ليه مش مصدق ان البرازيلي بروفيشنال؟ شايلك في وقت عوز يا برازيلي. انجز حسابهم كام؟ طول عمرك سرك جواك ما بيطلعش. احاول نفسي اعرف ناقصني ايه. ناقص لي ايه؟ ناقصك ايه؟ مش عارف حسابهم كام؟ ماشي بس ملحوظه. السلاح ده لو وقع في ايد الدبابير انت ما تعرفنيش. انا عليا مراقبه. يقولوا عايزين البرازيلي حيا او ميتا. ايه حيا يا ميشو؟ انا عملت المصلحه دي عشان انت حبيبي. قول ما تخافش بقى يا برازيلي. حسابهم كام انجز؟ عيب يا ميشو انت كده بتشتمني. عاش يا برازيلي. سلام. عاش ايه ده ميشو؟ ده انا بقولها كذوق بس يعني. امسك. طير يا حمام. يا رب ما تبقاش فلوس حرام يا رب. عشان يكون البوليس مراقب ولا حاجة. وسع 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 العريس وسع. شعل الفرح. يا مدلع يا مدلع. هي الجمال يا مدلع. هي الجمال يا مدلع.
بيسقف يرفع ايده ويقول هيه. لنادي كله يسهر وكله يشرب، محدش هينام. اللي جاني وحياني ونقطني صاحبي وحبيبي واجبه عندي والكبه ما بينساش. اما بقى اللي ما جاش فبشوقه وبراحته، والكبه برضه ما بينساش. بس عايز اوصل له مسج، يعني رساله، ان انا لما هشوفه هعلم عليه. واخر الكلام، الايام دول، انا هاخد العروسه ونطلع عشان ما تستهواش. يلا عروسه مبروك يا كبو. عايزك تسلطف الناس دي كلها. خشي يا عروسه، خشي. عايزك بقى تدلعي نفسك. قميص النوم اهو، عقبال ما انا ايه اشرب السمسوم ده. ابوس ايدك يا كابتن. ما احنا هنبوس. مستعجل على ايه؟ كله جاي. تك على الصبر، تكي. ايه ده؟ ايه اللي جاب الزغاليل دي هنا؟ واجب برضه يا كبو. شفت الرجوله يا سماح؟ مش الحاوي جاي ينقطني في اوضتي ليله دخلتي؟ وانا صحيح هنقطك يا كبو، بس مش هنا، تحت عند ضيوفك وحبايبك. طب بقول لك ايه؟ ما تنزل انت لضيوفي وحبايبي قبل ما انا اخلص المصلحه اللي في ايدي دي واتشطف واجيلك. تفضل برضه وسخ ومعفن يا كبو. مش رجوله انك تاخد واحده من امها غصب عشان ملهاش رجاله. بس صحيح، انت هتتعلم الرجوله فين وانت طول عمرك زباله وبترضع من الزباله؟ الله، طب مش قدام العروس؟ تقول عليا ايه؟ انزلي يا عروسه، روحي لامك واقفلي الباب من بره. ناوي على ايه ميشو؟ اقلع. ده انت ناوي على الشر بقى. اقلع. ناوي على ايه يا حاوي؟ اوريك قله الادب والرجوله اللي على حق. رجالتي تحت يا حاوي، ومش هتخرج من هنا غير على قبرك. وانا ما قلتلكش؟ ما خلاص، الرجاله بخ بقوا نسوان، وهتشوف بعينيك. يبقى تخشلي ذكر لذكر وتنزل المسدس اللي في ايدك ده اللي انا ما هتتكش بيه. وقعت يا حاوي. شو قلت لك؟ هتبقى زباله طول عمرك. اضربني اضربني يا حاوي، انا صدري مفتوح. مش قبل ما تقلع الاول. ايه وجعتك؟ دي اقلع. أنا أصلي وعدت الكبو إني أنقطه قدامكم، قدام حبايبه وضيوفه، وأنا عندي وعدي. والنقطة دي من ميشو الحاوي. ميشو الحاوي للرجالة وبس. الرجالة وبس. النسوان لا. النسوان لا. النسوان لا. النسوان لا. ومن الليلاد الكبو بقى اسمه ساوسن. واللي ما يعرفنيش أنا ميشو الحاوي، يعني الرجولة والدهب بالوية 24. الشياطين بتعمل لي ألف حساب، ومفيش زخنوق فيك يا مصر غير وليا في واجب. أنا مؤدب مع المؤدب، وقليل الأدب مع ابن المتضايقة. الدنيا علمت فيا ويا مكتر الجروح، بس أنا خلاص مش باقي عليها، ويا روح ما بعدك روح. أنا كان ليا فلوس هنا وخلاص خدتها، بس الكل هيرقص ويتبسط على شرف ساوسن. على شرف مين؟
سوسن رقصني يا ابني وسمعني سوق البنات ورقص سوسن.